بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء طلاب الصف العاشر، أهلا بيكم. هنكمل بقية درس الطيور مع بعض. هنتكلم على الشكل والوظيفة لدى الطيور. أول حاجة، السؤال اللي بيفرض نفسه دلوقتي: إيه هي التكيفات اللي جعلت الطيور تستطيع الطيران؟ دايما بيجيلي السؤال ده في الامتحان. عدد التكيفات التي سمحت للطيور بالطيران. يعني ليه الطيور لها القدرة على الطيران بالمقارنة بالفقاريات الأخرى؟ يعني ليه الزواحف مثلا ما بتطيرش؟ ليه البرمائيات ما بتطيرش؟ ليه الأسماك ما بتطيرش؟ تمام. فبيقول لي والله إن في تكيفات سمحت للطيور بالطيران. أول هذه التكيفات إن عندها تكيفات في الجهاز الهضمي والتنفس والدوران. ايه ده؟ يعني جهازها الهضمي والتنفسي والدوران، ايوه، في تحورات وتكيفات بتساعد الطير على الطيران. وهندرسها. وهندرس كل جزئيه فيهم ايه التكيفات. يبقى لما يجي لي ما هي التكيفات التي سمحت للطيور بالطيران، هتقول له: واحد، حدوث تكيفات في الجهاز الهضمي والتنفسي. واحد يقول لي: استاذ، والريش؟ طبعا اكيد، ها، الريش وشكل الاجنحه. ثلاثة، عندها عضلات صدر قوية وملتصقة بالهيكل العظمي مدعم، أو المدعم عندي. هتقول لي: طب أوكي أستاذي، نوع الريش وشكل الأجنحة ماشي، واضحة. عضلات الصدر، أنت لما تيجي تاكل الدجاج هتشوف عندك الفخذ والصدر. شوف كمية اللحم اللي موجود على الصدر. هتلاقي كمية لحم كبيرة جدا على الصدر. فده الصدر اللي انت بتاكله ده هي عضلات الصدر القوية اللي بتساعد الطير ان هو يضرب الأجنحة علشان يطير. ايه يعني يا استاذي؟ لما يجي لي يقول لي: ما هي التكيفات التي سمحت للطيور بالطيران؟ هقول له: واحد، تكيفات الجهاز الهضمي والتنفسي والدوران، ادي واحد. اتنين، نوع الريش وشكل الأجنحة. تلاتة، عضلات الصدر القوية الملتصقة بهيكل عظمي مدعم، أيوة. يبقى ده عندي بالنسبة للتكيفات اللي سمحت للطيور على الطيران. وبيقول لي ان يتطلب الطيران قدر هائل من الطاقة تحصل عليها الطيور من الغذاء الذي تأكله والأكسجين الذي يوفره جهاز تنفسي فريد من نوعه. يبقى دي نضيفها كمان نقطة رابعة: ان الطير علشان يطير محتاج له غذاء ومحتاج له اكسجين اللي بيوفره له الجهاز التنفسي عشان يوفر له الطاقه. ما احنا اتفقنا ان الاكسجين هيحرر من الغذاء الطاقه اللي هيستخدمها الطير في الطيران. طيب، كلام جميل. يبقى كده عرفت التكيفات التي سمحت للطيور ان هي تطير على عكس جميع الحيوانات. تمام. واحد بيقول لي: عرفتها يا استاذي. تكيفات يعني الجهاز الهضمي فيه تركيبات بتساعده على الطيران، هو والتنفسي والدوران، ونوع الريش وشكل الاجنحه وعضلات الصدر القويه اللي هي الملتصقه بالهيكل العظمي. طيب، تعالوا بقى لجزئيه تانية: ضبط حراره الجسم. ايه ضبط حرارة الجسم دي؟ انا هسأل سؤال لكل واحد فيكم دلوقتي بيسمعني: هي درجة حرارتك يا بطل لما تروح المستوصف وتقيس درجة حرارتك يقول لك الدكتور: اه، درجة حرارتك 37 والحمد لله ما فيك الا العافية وما فيك شيء. طيب، هي درجة حرارة 37 درجة حرارة الجسم الداخلية، ايوه. واحد مريض يقول له: لا، انت درجة حرارتك 40، انت مريض. ما سألتش نفسك سؤال: هي الحرارة دي جاية منين؟ اول حاجه، حراره جسمك الداخليه 37 او 40، جايه منين الحراره؟ استاذ، والله ما سالت نفسي قبل كده منين جايه الحراره. طب اقول لك بقى المفاجاه: ان الطيور لها درجه حراره جسم داخليه. يعني انا لو قست درجه حراره الطير هي هتكون اعلى من الانسان، يعني هتكون تقريبا من 40 ل 41 درجه حراره جسمها الطبيعيه. بس هي الحرارة الداخلية دي جاية منين؟ ما هي أي حرارة لازم ناتجة من تفاعل أو عملية كيميائية. يعني مثلا أنت لما تيجي تحرق الفحم أو الخشب، فده تفاعل كيميائي بينتج حرارة. أستاذ، أنت قصدك تقول لي إن داخل جسم الإنسان، أيوه، وداخل جسم الطير عمليات كيميائية بتنتج حرارة؟ أيوه يا بطل. وده بسميه التمثيل الغذائي أو الأيض. شفت بقى؟ يبقى التمثيل الغذائي او الايض هو مجموع العمليات الكيميائيه
التي تتم داخل جسم خلايا الجسم، والتي ينتج عنها حرارة. الله أكبر. يبقى معنى كده إن إيه؟ إن الطيور تستطيع أن تولد طاقة حرارية داخلية. علشان كده علل ليه تسمى الطيور ذوات الدم الحار. ادي سؤال عللها ليه. الإجابة لأنها تستطيع أن تولد طاقة حرارية داخلية. ها، عن طريق ايه؟ تكمل له الإجابة، قول له عن طريق التمثيل الغذائي. طيب، بيقول لي هنا بقى، يشوف اول سطر بيقول لي خلافا للزواحف التي تستمد الدفء من البيئة. تعرف يعني ايه؟ يعني الزواحف لا تستطيع انتاج طاقة حرارية داخلية. علشان كده الزاحف ليه احنا بنعمل كشتاتنا دايما في القشطة؟ علشان ما تلاقيش زواحف في القشطة في درجة الحرارة المنخفضة. ليه؟ يلجأ إلى البيات الشتوي. فعشان كده بيقول لك ايه هنا؟ بيقول لك ان الزواحف ما بتقدرش تولد طاقة داخل أجسامها. عشان كده بسمي الزواحف ذوات الدم البارد. انما الطيور لا، غير ذوات الدم الحار. ليه؟ لانها تستطيع ان تولد طاقة حرارية داخل اجسامها عن طريق ايه؟ عن طريق التمثيل الغذائي. سمع واحد بطل بيقول لي يعني ايه تمثيل غذائي يا استاذ؟ قلت لك يا بطل يعني مجموعة العمليات الكيميائية التي تجري داخل خلايا الجسم، وينتج عنها حرارة جسمية تتراوح بين 40 و 41. عشان كده بقى لما تيجي تمسك الطير اللي عندك، عاوزك تلامس جلده، هتلاقي حار، جلده حار. شوف لو عندك كاسكو، عندك عصفور، عندك اي طير انت مسكته، دجاجة، امسكها، شوف، المس جلدها، هتلاقي درجة حرارة جلدها حارة من 40 و 41. ليه؟ بسبب الأيض الغذائي المرتفع عندها. يعني عندها أيض غذائي عالي، علشان كده درجة حرارة جسمها عالية. طيب، النقطة التانية ركز بقى معايا في النقطة التانية اللي جاية دي. بيقول لي ايه؟ بيقول لي الريش اللي بيغطي جسم الطيور يساعد على بقائها دافئة، وذلك بعزل الجسم كليا عن محيطه الخارجي حتى في ايام الشتاء الباردة او الممطرة. تعرف يعني ايه؟ يعني بيقول لك هو ليه درجة حرارة جسم الطيور بتبقى من 40 ل 41؟ ده سؤال علل. ليه درجة حرارة جسم الطير عالية؟ قلنا أول سبب سبب إن هي عالية. درجة حرارة جسم الطير سبب إن هي عالية. إيه هي؟ أهو السبب الأولاني الأيض الغذائي المرتفع. أيوة، واتفقنا الأيض هو التفاعلات الكيميائية. اتنين، الريش اللي بيغطي أجسامها. مالها الريش اللي موجود على أجسامها؟ بيبقي الجسم الطير دافئ. واحد يقول لي ايه صح؟ هو احنا يا شباب مش عندي درجة حرارة جسم مثلا 37؟ تمام. طب الجو بارد حيل، بعمل ايه؟ بلبس الجاكيت عشان يبقي جسمي دافئ. اه صح، هي مش هتلبس جاكيت، هي عندها ريش بيغطي جسمها يساعد على بقائها دافئة. شفت بقى؟ علشان كده بيقول لك ان ليه درجة حرارتها بتروح من 40 ل 41؟ قول له شكرا، لان المعدل المرتفع للايض والريش اللي بيغطي جسم الطير يساعد على بقائها دافئة، وبيعزل جسم كليا عن محيطه الخارجي حتى في أيام الشتاء الباردة والممطرة. ده بالنسبة لدرجة حرارة الجسم. يا رب تكونوا فهمتوها. ننتقل للجزء الثاني بقى اللي هو الاغتذاء. بيقول لي ايه؟ اي طاقة يفقدها الطائر ده من جسمه يستعيدها بتناول الغذاء. ايه ده؟ يعني هو الواحد لما يفقد طاقة، ايوه، انت لما تجري وتركض تفقد طاقة في جسمك، بتجوع، فبتضطر ان انت بتعوض الطاقة دي عن طريق تناول غذاء. نفس الحكاية الطيور، اي طاقة يفقدها الطائر من جسمه يستعيدها بالتناول الغذاء. فكلما تناول الطائر غذاء اكثر، كانت كمية الطاقة الحرارية المتولدة عن الايض اكبر. اي صح؟ ايه صح؟ انت شوف ان انت لما تفقد طاقة هتحتاج تعوض الطاقة دي. تعمل ايه؟ تتناول غذاء. حتى لعيبة كرة القدم لما تلاقي انت فهمني بين شوطين المباراة بيدوهم كاكاو عشان يعوض له الطاقة المفقودة اللي هو فقدها اثناء الجري. فعشان كده انت لو بصيت وتلاقيهم دايما بيشربوهم عصير. ليه العصائر المختلفة؟ عشان يعوض له الطاقة، بيديله غذاء. فبيقول لك والله نفس الحكاية الطير بيفقد طاقة نتيجة ان هو بيطير، صح؟ طيب، فبيستعيدها بتناول غذاء. فكلما تناول الطائر غذاء أكثر، كانت كمية الطاقة المتولدة عن الأيض أكبر.
شوف بقى اللي هنا المفاجأة بقى. بيقول لك الطيور الصغيرة تفقد الطاقة بشكل أسرع نسبيا من الطيور الكبيرة، فإنه يجب أن تكون كمية غذائها كبيرة نسبة إلى حجم أجسامها. إيه ده؟ يعني قصدك تقول إيه؟ قصد أقول إن الطير الصغير، يعني لما تشوف طير صغير، يعني لما يكون عصفور صغير وعندي مثلا النعامة، بيقول لك إن الطير الصغير ده بيفقد الطاقة بشكل أسرع، وبالتالي بيترتب على ايه؟ ان تكون كمية غذائها كبيرة، يعني هو هياكل بالنسبة لحجم جسمه هياكل كميات هائلة من الغذاء. علشان كده تعد عبارة يأكل مثل العصافير عبارة مضللة. تعرف يعني ايه؟ يعني اجدادنا زمان الولد اللي ما كانش بياكل كانوا بيسموه عصفور. يعني مثلا تلاقي ولد ضعيف كده وما بياكلش، فكان ال الاهالي او المنطقة يسموه عصفور. ليه؟ لانه وجهة نظرهم ان هو عصفور علشان ما بياكلش، انما دي تعتبر عبارة مضللة. ليه؟ لان اغلب الطيور اكلات شرهة. يعني المفروض اللي بياكل، انت فاهمني، اللي هو بياكل وعنده نهم على الاكل اسميه عصفور، انما اللي ما بياكلش اسميه عصفور، دي عبارة مضللة. بجانب ايه؟ ان الطير الصغير ماله يفقد الطاقة بشكل اسرع، وبيتناول كمية كبيرة من الغذاء نسبة الى حجم اجسامه. شفت بقى؟ عرفت ليه عباره مضلله؟ يبقى لو قال لك ليه تعد عباره ياكل مثل العصافير عباره مضلله، هتقول له الاجابه ايه؟ لان اغلب الطيور اكلات شرهه. وتكمل له بقيه الاجابه من فوق اهو. الطيور الصغيره تفقد الطاقه بشكل اسرع من الطيور الكبيره، ويجب ان تكون كميه غذائها كبيره نسبه الى حجم اجسامها. شفت؟ شفت الجملة؟ يبقى ما فيش حد يقول لك يأكل العصافير قول له اسمح لي، المعلومة دي خطأ. ده الطيور آكلات شرهة. الطيور الصغيرة كمان، لو انتوا فاكرين ان الولد ده صغير، الطيور الصغيرة بتفقد طاقتها الحرارية بشكل أسرع. طيب وبعدين أسرع من الحيوانات الكبيرة، أسرع من الطيور الكبيرة، وبذلك ان هي بتتناول كمية غذاء كبيرة جدا بالنسبة لحجمها الصغير. يبقى عبارة مثل يأكل مثل العصافير أو يأكل مثل العصفور، دي عبارة مضللة. عرفت ازاي؟ لو جالك سؤال علل يأكل مثل العصفور، مثل العصفور، ده عبارة مضللة، وعرفنا ازاي نجاوب. طيب انت بقى لما تيجي تستمتع وتشوف انواع المناقير اللي موجودة في الطيور، تلاقي المناقير مختلفة. اكيد المناقير هتختلف مع نوع الغذاء. طيب تعالوا نشوف مع بعض شكل المناقير اللي موجودة دلوقتي معايا اهو. عندك طبعا لازم تحفظها. منقار سميك وقصير، ده اكل حبوب زي الدجاج. شوف الدجاج ادي المنقار بتاعه. المنقار القصير والدقيق اكل حشرات زي ما انتم شايفين، زي اللي عندي ده منقار قصير ودقيق عشان اسيد النملة. يبقى عاوز اعرف شكل المنقار قصير وسميك. ده قصير ودقيق. اكيد شفتوا طبعا الصقر كلنا بنتعامل معاه طبعا، انت فاهمني ايه، كل واحد ايه بيربي. عندك الصقور اهو مقوس ومدبب، مقوس ومدبب، ليه؟ اكل لحوم. المنقار الطويل والكبير اكل الثمار. المنقار اللي هو الورد او الملعقي ده لاقة السمك اهو، شايفين لاقة السمك شبه الملعقة. منقار طويل ورفيع ومدبب ده جامع الرحيق. يبقى لازم أنا احفظ كل منقار والاكل اللي بياكله. تمام؟ يبقى واضحة الصورة؟ واضحة الصورة. طيب ننتقل لجزئية تانية بقى. الطيور آكلات الحشرات، ليه مناقيرها قصيرة ودقيقة؟ علل يا عمي، سهلة. علشان تاكل حشرات، إيه اللي فيها يعني؟ صح. حتى تتمكن من التقاط النمل والحشرات الأخرى من أوراق النبات والفروع أو الإمساك بالحشرات الطائرة. شفت؟ يبقى الطيور لها علل بعض الطيور لها اكلات الحشرات لها مناقير قصيره ودقيقه. هتقول لي عشان تتمكن ان هي تصيد مين؟ اهو الاجابه حتى تتمكن من التقاط النمل والحشرات الاخرى من اوراق النبات، ولو حشره طايره بالمره هتاكلها. طيب خد السؤال اللي بعده. بيقول لك هنا برضو الطيور آكلات الحبوب لها مناقير قصيرة وسميكة. دي معلهوش سؤال علل، ده هو معلومة زي ما اداها لي فوق. طيب تمام. الطيور آكلات اللحوم لها مناقير مالها مقوسة ومدببة. ده سؤال علل، ليه؟ علشان تمزق فرائسها بمناقير قوية ومقوسة. يبقى دي الإجابة. خلاص. طيب هنا
المناقير طويلة ومدببة في جامع الرحيق. ايه اهمية المناقير الطويلة والمدببة في ده؟ اكيد بيجمع الرحيق، صح. وايه تاني؟ قالك او جس الطمي الطري بحثا عن الديدان والمحار. يعني لما يكون تربة طرية بيغز عند المنقار الطويل ده في قلب الطمي، بيجس في قلب الطمي كده علشان يشوف الايه الديدان والمحار، لو هي مياه بحرية عشان يصيد المحار وياكلها. شفت؟ يبقى هنا عندي ايه؟ عندي سؤال علل ليه المناقير الطيور اكلات لها مناقير قصيره ودقيقه؟ هنقول له عشان تتمكن من التقاط النمل والحشرات اللي موجوده على الاوراق النباتات والافرع او الامساك بالحشرات الطائره. اتفقنا. لو قال لي ليه الصقور او النسور لها مناقير مقوسه ومدببه لتمزق فرائسها. ايه هي اهميه المناقير الطويله المدببه؟ هنقول له جمع الرحيق من الازهار او جس الطمي الطري بحثا عن الديدان. المناقير الكبيرة والطويلة تساعد في التقاط الثمار من أفرع النباتات. طيب المناقير الطويلة والمفلطحة في التقاط السمك. يبقى ركز جملة ايه؟ مناقير طويلة ومفلطحة. دي مش موجودة في الرسومات عندي، اللي هو بمعنى أصح اللي هو المنقار اهو الورد. يبقى أنا عندي في اللي هو الورد أو الملعقي، يبقى دي مناقير طويلة ومفلطحة بتساعد في التقاط السمك. وأيضا يبقى ده ممكن أضيفه كنوع ثالث من المناقير اللي موجودة عندي. خلاص، ده بالنسبة للاغتذاء. طيب ايه المفاجأة بقى؟ الطير لو انت عندك كاسكو وفتحت المنقار بتاعه ما راح تجد اسنان. ايه ده؟ ما راح تجد اسنان؟ ايوه، لا تملك الطيور اسنان، لذلك فهي لا تستطيع تفتيت الغذاء عن طريق المضغ. وده سؤال علل. ليه لا تستطيع الطيور تفتيت الغذاء عن طريق المضغ؟ لانها لا تملك اسنان. ايه ده؟ يبقى انت ما تقولش بقى الطير عضني باسنانه، غلط يا حبيبي. الطير ملوش ماكو عنده اسنان، فهو لا يستطيع تفتيت الغذاء. طيب استاذ، لا يستطيع تفتيت الغذاء؟ ايوه. طب الحب اللي بياكله ده، الحب اللي بياكله ده لو انت حاولت تكسره باسنانك هتكسره بالعافيه. لون الطير يقدر يكسر الحبوب اللي بياكلها؟ ما هو ده كلام منطقي. هنعرف دلوقتي. بيقول لي ايه؟ بيقول لي والله ان انت عندك لو بصيت للطير عنده ادي الفم، الفم يؤدي الى المريء، والمريء يؤدي الى الحوصله. يبقى انا عاوزك كده تعرف ايه تركيب الجهاز الهضمي عنده. اهو فم ما فيهوش اسنان، اتنين مريء، تلاتة حوصلة، أربعة معدة، خمسة قانصة، ستة أمعاء دقيقة، سبعة المزرق. طيب كل حاجة لها وظيفة وكل حاجة لها وظيفة. بيقول لي ايه؟ أول حاجة نبدأ ايه؟ الفم قلنا ما فيهوش أسنان، المريء بيقول لك إن ينتقل من المريء إلى الحوصلة. ايه الحوصلة بقى؟ بيقول لك ان يوجد لدى الأكثرية من الطيور تركيبات خاصة تساعدها في هضم الغذاء. قول لي بقى مين ومين يا سيدي؟ أول حاجة الحوصلة اللي هي الكروب. ايه الحوصلة دي؟ أول حاجة شوفها على الرسمة اهي، دي الحوصلة. بسم الله ما شاء الله، حاجة كده ايه كيوت زي ما انت شايف. يبقى بيتحرك أكل خلال المريء ويخزن في الحوصلة. يبقى الحويصله دي الاكل بيمر من المريء ينزل في الحويصله تقع اسفل نهايه المريء. يبقى لما اجي اقول لك ايه تعريف الحوصله؟ هو تركيب خاص يقع اسفل نهايه المريء تساعد على تخزين الغذاء وترطيبه قبل ان ينتقل للقناه الهضميه. يبقى هنا السؤال اهو، سؤال: ما اهميه الحوصله؟ ايه اهميتها؟ واحد، تساعد على تخزين الغذاء وترطيبه قبل ان ينتقل للقناه الهضميه. اتنين، بيقولك ان الحوصلة دي لها وظيفة اضافية في موسم التعشيش، يعني موسم وضع البيض وفقسه. يعني لما الطير يضع البيض يفقس البيض لايه؟ لافراخ صغيرة. ايه اللي بيحدث؟ يقولك ان الحويصلة دي بقى لها وظيفة تانية، ان هي ايه؟ بيقول لي ان فيها بينتج عن تفتيت الطعام فيها مادة غنية بالبروتين والدهون. اه ماشي اوكي. تقوم اباء الطيور باعادة هذه المادة الى الفم فتغذي بها صغارها حديث الفقس لتنمو وتكبر. لا والله استاذ انا ضيعت.
لا ما ضيعتش يا بطل. شوف الطير لما يكون عنده افراخ صغيرين تلاقيه بياكل افراخه الصغيره دي بفمه. فانت بتسال نفسك هو جايب الاكل ده منين؟ الاكل ده يا بطل اتفتت في الحوصله اللي هي الكروب اللي موجوده، اتفتت فيها وناتج تفتيته كان بروتين ودهون، فبتخزنها له في الحوصله. الطير لما يجي ياكل يرجع البروتين من الحوصله للفم وياكلها للصغير. بس كده فهمت. عشان كده بتقول لي ان تؤدي الحوصلة وظيفة اضافية. ايوه، اثناء موسم التعشيش ان بيتفتت الطعام فيها الى مادة غنية بالبروتين والدهون، تقوم الاباء باعادة هذه المادة من الحوصلة الى الفم. ايوه، فتغذي به صغارها حديث الفقس لتنمو وتكبر. استاذ الحتة دي فيها لوية كده، عاوز افهمها اكتر. شوف، دي ممكن يجي لك في الامتحان يقول لك ايه؟ تركيبات. ممكن يقول لك كده اكتب المصطلح، اكتب المصطلح العلمي. تركيبات خاصة تقع اسفل نهاية المريء تساعد في تخزين الغذاء وترطيبه. طبعا كده تقول لي الحوصلة. قال لك في الامتحان ما المقصود بالحوصلة؟ هتقول لي هي تركيبات خاصة تساعد في هضم الغذاء، تقع اسفل المريء تساعد في تخزين الغذاء وترطيبه. تمام. قال لك ما اهميه الحويصله؟ تقول له اهميتين: واحد، تساعد في تخزين الغذاء وترطيبه قبل ان ينتقل للقناه الهضميه. اتنين، لها وظيفه اضافيه اثناء موسم التعشيش ينتج فيها تفتيت الطعام الى ماده غنيه بالبروتين والدهون، تقوم الاباء باعاده هذه الماده الى الفم فتغذي به صغارها. ممكن يجي لك بقى السؤال القاتل بقى اللي هو ايه؟ يقول لك علل ليه الحويصلات لها وظيفة إضافية. يبقى مش هتتكلم عن الأولى، هتتكلم على الثانية. إن في موسم التعشيش الحويصلة لها وظيفة إضافية. ناقش هذه العبارة. هتقول له لأن فيها بيتفتت الطعام إلى مادة غنية بالبروتين والدهون. الآباء تقوم بإعادة هذه المادة إلى الفم طبعا من الحويصلة، فتغذي به صغارها حديثة الفقس تنمو وتكبر. طيب وبعدين؟ قال لي والله الغذاء بعد كده يتحرك الغذاء الرطب من الحويصلة إلى المعدة. هنا بقى يتوقف شكل المعدة على عاداته الغذائية. يعني شكل المعدة بتاعتهم مختلفة. الطيور اللي تاكل لحم لها معدة كبيرة. علل ليه؟ أكيد عشان تخزن كمية كبيرة من السمك. أما الطيور التي تأكل حشرات أو البذور لها عضو عضلي يسمى القانصة. أيوة، هنا بقى النقطة. أول مرة هتعرف أهمية القانصة اللي احنا بناكلها. إيه هي أهمية القانصة دي؟ جزء من المعدة، يعني عندها بيتحور المعدة إلى جزء من المعدة يساعد في سحق الطعام ميكانيكيا. يعني القانصة دي هي جزء من المعدة، جزء بيبقى سميك من المعدة يساعد في سحق الغذاء ميكانيكيا. طب استاذ يعني انت بتتكلم في ايه؟ انت حضرتك انت لو جبت بذور وطحنتها بنطحنها غصب علينا باسناننا. شلون حبوب تدش داخل المعدة او داخل القانصة وتهضم؟ صح، عندك حق. ما انا اقول لك المفاجأة التانية بقى. ان الطيور وهي واقفة موجودة في الساحات او موجودة في المزارع تتلاقيها بتاكل حصى. الله اكبر استاذ، الطيور بتاكل حصى؟ ايوه بتاكل حصى. الحصى بينزل في القانصة، فلما تاكل حبوب القانصة دي بتتحرك بتنقبض. لما بتفضل تتحرك القانصة بترتطم الحجارة اللي كلتها بالحبوب فبتسحقها وبتطحنها. الله اكبر، ده ايه ده ايوه ده فيلم يا بطل. يعني انت الطير نفسه بياكل قطع صغيره من الحجاره. علشان كده لما فتحوا القانصه تلاقوا فيها قطع صغيره من الحجاره والحصى بيبتلعوها. ليه؟ اهو علل تحتوي القانصه على قطع صغيره من الحجاره لتساعدها الى جانب الجدار العضلي السميك بسحق الغذاء وطحنه الى جزيئات صغيره تصل اضمها. شفت بقى؟ يعني كل شيء خلقناه بقدر. يعني سبحان الله. الطير بياكل حصى علشان الحصى تنزل القانصة. علشان الطير لما ياكل حبوب القانصة اللي بتتحرك فالجدار السميك يخلي الحجارة ترتطم بالبذور فيتم سحقها إلى جزيئات صغيرة. كأنك بالظبط مسكت صخر ومسكت الحبوب اللي موجودة بنأكلها للطيور وقعدت تضرب في البذور دي. ايه اللي يحصل لها؟ هتطحن، هتتسحق، يبقى سهلة الهضم.
شفتوا؟ بعد كده يتحرك الطعام من المعدة إلى الأمعاء الدقيقة حتى يتم استكمال الهضم، وبعد كده تمتص المغذيات إلى الدم، أما الفضلات فتطرد من خلال المذرق. يبقى هنا يتحرك الطعام من المعدة طبعا إلى الأمعاء عشان يستكمل هضمه، وبعد ما يستكمل هضمه يمتص الغذاء والفضلات تخرج من المذرق. ده بالنسبة للجزئية اللي هي الاختذاء.